السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الملخص ديال هاد الفيديوهات الاخرين، هاد الخمسه الفيديوهات ولا السته الاخرين. غادي نشوفوا بالخصوص الديكريمونطاسيون والانكريمونطاسيون في بروجي واحد، وطبيعه الحال غادي نشوفوا معاهم الكومباريزون اكبر قطعا، وغادي نديروهم بالطريقه ديال اف سي، البلوك فونكسيونيل والبلوك دورغانيزاسيون. غادي ما نطولش عليكم، نرجعوا اللوجيسيال ديالنا. غنديرو هاد البتيت كونفيغوراسيون، غنختارو بروسيسور سويفون. هنا غنديرو كونت سويفون كريي، نقدروا نعطيو شي سميه هنا ونخليو كما هي. غنديرو كريي. هنا طلعت لينا البلوك دورغانيزاسيون، غنديرو كليك دروات ونديرو بلوك فونكسيونيل، نديرو اوكي وندخلو ليه، هو اللي غنديرو فيه البروغرام ديالنا. غنمشي لافيشاج كومونتير، غنحيدها باش متبقاش مبرزطه لي هنايا، وغادي نمشي للكونتور كونتاج. فوالا، بالنسبه للكونتور والديكونتور راه جامعينهم بجوجهم في انستركسيون وحده اللي هي هذه زد ا او اش ال ال او ار. هنا غادي نكتب الرقم ديال الكونتور زد 0، وهنا غادي نعطي واحد لونطري اللي غانكريمونطي بها، وبطبيعه الحال حتى هادو غادي ياخدو دي زادريس. اول حاجه قبل ما ندخلو لي زادريس خاصنا بعدا نعرفوهم. غنمشيو لان هنايا الفوق، غنديرو دوبل كليك، غادي نسميو الاولى انك يعني على قبل لانكريمونطاسيون، الثانيه غنسميوها ديك على قبل الديكريمونطاسيون، الثالثه سيت باش نديرو الميزه 1، والرابعه غنسميوها ريس يعني على حساب الروزيت. الاوت ديالنا غادي نديرو فيها، فوالا نخليو الاوت بلا ما نديروها دابا. غادي نهبطو هنا ونزيدو هاد السطر وهاد الريزو اللي غنديرو فيه الكومباريزون. غنمشيو كومباريزون، ناخدو اكبر قطعا اللي هو هذا، وغادي ناخدو معاه بطبيعه الحال واحد لا سورتي اللي غادي تشعل لينا انفو، غادي تولي هاد اي 1 كبر من اي 2. بالنسبه لي سورتي غادي نديرو لي سورتي ديالنا، دونك غنسميو السورتي الاولى لومب، هي اللي غادي تشعل لينا هنايا من الكونتور غيولي فيه نيفو لوجيك 1. غادي نديرو واحد لا سورتي اخرى هنايا، فوالا غنسميوها مثلا ا دبليو 22، وبطبيعه الحال ما غاديش تكون بوليان، غادي تكون وورد، حيت هي غيكون فيها الرقم ديال اللي وصل ليه الكونتور. هنا دابا غادي نبداو نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال هاد لي زونطري. هنا غنديرو انك، الاخرى غنديرو فيها ديك، هنا غنديرو سيت، داكشي نفسه اللي كنا درنا الفوق غنعاودو هنايا. الروزيت غنديرو ريس، وبالنسبه لا سورتي ديالنا سميناها ا دبليو 22، والكونتور ديالنا غادي نعطيو واحد لا فالور دو بري سيليكسيون غتكون سي دياز مثلا 8. اوكي. بالنسبه للكونتور ديالي هنايا غادي ندير فيه لا فالور هاد هي اللي غندير بها لا كومباريزون ا دبليو 22، غادي نكومباريها مع هذا الرقم اللي هو 7 مثلا. وبالنسبه لا سورتي ديالنا هي اللامب. غنكون دابا كملت البروغرام ديالي، غادي خاصني غير نونغوجيستري، ندير وي ونرجع لا فينيتر الاولى اللي فيها هذا، وندخل للبلوك دورغانيزاسيون باش نعيط على البلوك فونكسيونيل. نمشي للافيشاج، غنحيد هذيك كومونتير باش ما تبقاش مبرزطاني كيف العاده، وغادي نقلب هنا على الاف بي. اف بي غادي نلقى فيها اف بي 1، غندير دوبل كليك، وهنا عاطيني بيان سور دي بوين دانتروغاسيون حيت هو كيحتاج واحد البلوك دو دوني. غادي نسميه بي دي 1، ندير اونطري، عفوا دي بي 1 داتا بلوك. هنا قال لي لو بلوك نيكزيست با، غادي ندير لي جينيري وي، وغادي تزاد عندي بطبيعه الحال هنايا. الا دخلت لي غادي نلقى كاع هذوك المعلومات اللي كنت دخلتهم في الاف بي 1 ولاو عندي هنايا. فوالا سيت ريزيت الانكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون لومب ولي سورتي الاخرين اللي عندي. بالنسبه للانكريمونطاسيون هنا غادي نعطيه واحد لادريس او 124.0، ولا قبل ما نعطيها غادي نمشي هنا الفوق، نحيد هادي
غنمشي للاوتي طابل دي منيمونيك، وغادي ندخل لي منيمونيك ديالي بلا تبرزيت بلا والو. الاولى غادي نسميها انكريمونطاسيون، غادي نعطيها لادريس ديالها هنايا او 124.0، وهنا بطبيعه الحال اوتوماتيكمون تعطينا بوليان. بالنسبه للديكريمونطاسيون ديك غندير غير اونطري، غادي يعطيني لادريس اللي تابعها، غندير سيت اونطري ريزيت اونطري، اوتوماتيكمون كيعطيني لي زادريس متابعين. ندير لا سورتي ديالي لومب 1، وبالنسبه للادريس ديالها راه ماشي اونطري، هي سورتي ا 124.0، وندير اونطري. هكا غادي نكون دخلت لي زادريس ديالي، غندير غير اونغيستري ونخرج من هاد لا طابل دي منيمونيك، نرجع للبروغرام ديالي فين كديرو. وهنا غادي نبدا غير بسهوله، غندير انك، ندير غير السميه غطلع ليا لادريس ديالها، هنا ندير ديك، هنا ندير سيت، هنا ريس، واللامب ديالي غادي ندير ليها السميه ديالها حتى هي لامب. بالنسبه ل ا دبليو 22 نقدر نعطيها نفس لادريس ا دبليو 22، ندير اونطري. بقى لي دابا غير نرجع لهنايا للبلوك، ناكتيفي السيميلاتور ديالي، ندير ليه شارجي، هنا نبقى نورك على وي باش يتشارجاو ليا كاع لي بلوك اللي عندي. ندخل او بي 1 ونجبد السيميلاتور ديالي، نجبد بطبيعه الحال هادوك منين غادي ندير لا كوموند ديالي لونطري او 124، وغادي نجبد واحد لا سورتي لا تبين ليا يعني لا لامب ديالي هي غادي تشعل ا 124، وغادي ناخد الكونتور ديالي زد 0 وناخدو بالبي سي دي ولا دي سي بي. غادي ندير شارجي لهادي، ندير وي فيزياليزي، نمشي ندير السيميلاتور ديالي في المود ران بي. كما كتلاحظوا معايا هنايا الكونتور راه باقي فيه زيرو، كلشي هنايا زيرو. اون فوا غادي انكريمونطيه الكونتور ديالي غيولي فيه واحد، نحيد يدي على البوطون ورك مره اخرى تزاد فيه واحد، يعني كل ما كان انكريمونطي كل ما لا فالور كتزاد. وبطبيعه الحال لونطري الثانيه اللي هي او 124.1 لو ركت عليها غادي ديكريمونطيه الكونتور ديالي غادي يبدا ينقص، فوالا كل ما نقص غادي تبقى ترجع. دونك حنايا درنا لا كومباريزون، قلنا لا لامب ديالنا غادي تشعل من بعد واحد لا فالور، انا ما شحال حددنا ليها، كنا درنا ليها 8. دونك اين فوا وصلت ل 8 فاتت 8 لا لامب ديالنا ولات فيها نيفو لوجيك 1، ها هي هنايا ولات فيها نيفو لوجيك 1 وحتى هنايا. الا ديكريمونطيت يعني كاين هذاك الكومباراتور اللي كاين اللي درنا تما، هو تيكومباري لك خاص لا لامب تشعل اين فوا تولي سوبيريور او سوبيريور ستريكتومون ا 8. دونك اين فوا ستريكتومون ا 7. دونك اين فوا فتنا 8 غادي ترجع لينا تشعل لينا هذيك لا لامب. غادي ندير سميتو فينيتر، غنمشي ل اف بي 1 فين عندنا هذاك سميتو البروغرام، ونشوف واش غادي يعطيني هادشي. فوالا حنا كنا درنا الكومباريزون مع السيت، دونك هو اين فوا كيفوت لينا السيت كيدير لينا كيشعل لينا لا لامب ديالنا. نقدر نبين نشوف السيميلاتور ديالي حتى من هنايا، فوالا لا انكريمونطيت ها هي لا لامب ديالي شعلات، حيت ولات عندنا 8 و 8 راه كبر من 7 اوتوماتيكمون لامب غادي تشعل. دونك هذه طريقه باش كنديروها حتى هي باش نشوفوا البروغرام ديالنا واش خدام ولا ما خدامش. يكفي انك تصايب البروغرام ديالك في شي بلوك فونكسيونيل او ترجع للبلوك دورغانيزاسيون وتدير ليه لابيل ديالو، من هنا اوتوماتيكمون يبدا يبان لك. الا وركتي على شي بوطون راه كيولي فيها نيفو لوجيك 1 ولا شي تي اكس بان فيها نيفو لوجيك 0، ولا لامب ديالك حتى هي راك تبان لك هنايا راه شاعله ولا طافيه. السلام عليكم ورحمه الله.